السلام عليكم الشيرات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتي. مازال ما اشتركتش تشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. وصفتنا تاعنا اليوم هي sablé prestige spécial العيد. اللي بغات ديرة تكون عندها مهيبة ولا اللي يكونوا يجوهم هكا غاشي بزاف ولا يسحقوا حاجة يحطوها في العشية خير من اللي يقعدوا داك النهار يشروا ولا يحطوا ولا يطيبوا كاش حاجة وهما déjà تاعبين. ما العيد الكبير زعما ديروا حاجة تاع طورنو ولا صابلي ولا كعك وتتقهوا بها. هذا مكان. نبداو على بركة الله، بالصلاة والسلام على الرسول صلى الله عليه وسلم. بالوصفه هنايا في الصابلي نسحقوا 250 غرام تاع دهان، رشه ملح، شوية la vanille، وكاس قل ربع تاع سكر ناعم. نزيدوا لهم حبه بيض كاملة وزوج صفار، ومن بعد ضربوا كلشي بال batteur باش يسهل لكم العملية والبيض يندمج لكم غاية في المكونات. هذيك هي ما يتقلص لكمش الحجم تاع الصابلي. من بعد اللي البيض يدخل غاية في العجينة تاعكم. دوك نزيد تاني كاس تاع مايزينا. ماشي انا نزيد هنايا، هذا ال gâteau déjà شفتو معايا في الفيديو تاع العيد الصغير، دارته اختي وقلت لها صوريه من موديل جديد. كنت تما عندهم في الدار، قلت لها هاتي نصورك راكي تخدمي فيه. اي بصح صابلي صوراتها هي بيد، راها تصور بيد وتخدم بيد. هذيك هي تشوفوا l'image شوية تتحرك. هنايا دخلوا تاني المايزينا، من بعد بدو تلموا بالفارينه و la levure ديرو غير شوية باش ما يتبدلكمش الشكل تاعها، ما تقونفلالكمش بزاف. تنجموا ما ديروش كاع la levure. هنايا تبدو تدخلوا في هذيك الفرينة بيديكم حتى تتلم معاكم وتحصلوا على عجينه تكون طرية ما تلصقش في اليد. خلوها تريح غير شوية قد ما تشرب هذيك الفرينة، وبدو تطبعوا فيها هكا على حسب ال moule اللي يكون عندكم. هي دارت بال moule مدور تاع السيليكون، هذا من les moules الجدد اللي راهم خارجين. هنايا دائما بالاستعانه بهذا الكيس تاع الطوابل نحلو عليه العجينة ونطبعوه هكا بالطابع دائري. شفتوها قاساتها على ال moule تاعها. déjà هي راه خادمه ال moule تاع الشوكولا، déjà راه خادمتهم، من بعد عاد خدمت الصابلي. هنايا غادي تطبعهم كاع. تبغوا ديروا تاني مشرشف، ديروا هذاك الجهة مشرشفه تاني يجي شباب في الكاطو اللي يكون تاع السيليكون، تجي هكا مشرشفه، ما تسحقوا حتى تزيدوا حتى اي اضافه تاع هكا باش درقوا العيوب. تنجموا ديروا هكا كاوكاو مطحون، ولا كي ديروا طابع مشرشف يجيكم خير ويبان هايا بلا ما تزيدوا حتى حاجة. هنايا شوفوا السمك تاعها كي راه داير شوية كبير على الصابلي، شوية على غليظ على الصابلي العادي، من ما غاديش ينتفخ لنا، ما غاديش نديروا حبه فوق حبه. هنايا في الحشو نسحقوا كاوكاو وبسكوي مطحونين، الكاوكاو يكون اكثر من البسكوي، وكمية تاع كيله وكيله كيفها تاع feuilletine باش يجيكم الحشو مقرمش غاية. وديروا تاني حلوة الترك تكون الكمية اختيارية، كل ما كثرتوا كل ما جات مليحة. والقرقاع هنايا ديروه concassé، ما يكونش كاع مرحي، ديروه هكا باش يبان غاية في داك الحشو. وخلطوا كلشي مع بعض. زيدوا لها هنايا شوكولا الطري. هنايا شوكولا الطري باش ما ديركمش بزاف، ديروها في bain-marie حتى تطلق روحها وبدو تلموا بها، خاطر كي تكون جامدة غادي تديركم بزاف في الحشو. هكا لموا مليح هذيك الحشو وما تيبسوهاش، خلوها شوية جارية باش من بعد الحشو تاعكم ما يجيش يابس لداخل في الكاطو تاعكم. تشوفوها كيجي داير القوام تاعها. من بعد غادي نفوتو هنايا للشوكولا اللي غادي نديروها. نسحقوا شوكولا هكا تاع هادو les chocolats تاع les goûts، ال goût تاع ال cassis. هنايا غادي نديرو normalement تجي فيهم 200 غرام، نخلطوها مع شوية chocolat blanc، خاطر هادو يجيو تقال بزاف، ومهما زدتي لهم الزيت ما يولوش خفاف شوية، جايين هكا شوية تقال. سما obligé نزيدو لهم chocolat blanc تاني باش تكفينا. هنا دارت 200 غرام تاع الشوكولا، هذيك ال tablette كاع كان فيها 200 غرام، وزادت لها 100 غرام تاع chocolat blanc. دخلوهم في ال micro-ondes يذوبوا، وكي يذوبوا لكم بدو تخدموا بها، خلوها تدفى غير شوية باش تحكم روحها في ال moule تاع السيليكون، خاطر كي ديروها حامية ما غاديش تحكم روحها ويهود لكم كاع ديك الشوكولا تهود لكم للتحت، وتجيكم طبقه غليظة في القاعدة هذيك اللي تجي من فوق، في الشكل اللي يجي من فوق تاع السيليكون. هنا يزيدوا شوية تاع زيت، قلت لكم تجي ثقيلة بزاف. هي généralement حنايا ال moule تاع السيليكون ما نزيدوش فيه الزيت باش ما يقعدوش يهودوا من الاطراف، بصح هذه الشوكولا تاع الكوكو دائما تجي ثقيلة بزاف، obligé تزيدي لها الزيت، surtout اللي تكون موالفه وعارفه تخدم، تقعد تسايس في الحبات تاعها حتى تخدم بيه. هنا la couleur تشوفوها تكلاغست شوية بسبه هذيك ال chocolat blanc اللي زدناها. هذا هو ال moule اللي خدمنا به، ثاني هذا ال moule راه جديد في الاسواق. هنا تجيب تعمر بالمغرف وتبدا دير بال pinceau، ديروا زوج طبقات حتى ثلاثة. الطبقة الثالثة دائما كي تزيدوها كي تشوفوا بلاصة ما راهش فيها بزاف الشوكولا. قلت لكم اي بلاصة تكون ما فيهاش بزاف الشوكولا وتحسوها راها عاد رهيفه، زيدوها الشوكولا في الطبقة الثالثة باش تاني ما تتكسر لكمش كي تجوا تخرجوا من ال moule. هذا déjà moule جاي ساهل باش ديمولوه، ما فيهش ماش معقد بزاف، وتاني ماشي من دوك المزيرين اللي تخافوا تقلعوا الحبة. شوفوا هنايا كي جمدت الطبقة الاولى عاودت خرجتها من ال congélateur وزادت الطبقة الزوجة، وكيما ديروا ثاني الطبقة الثالثة. هنايا طردقت لها حبه، تسمى هذيك خاصها شوية شوكولا غادي تزيد لها في الجوانب. من بعد هنايا الصابلي كي طاب ديمولت وديمولت الحبات تاعها. هنايا غادي تجي دير ثاني هاد ال fourrage تاع الفرومبواز، دوك دير فيه مغرف هكا شوية صغيرة في القاعدة، من بعد عاد دير الحشو. هنايا quantité ديروا كيما تبغوا، ندبروا راسكم، كل واحد يدير على حساب اللي يكون يبغي بزاف هاد les fourrages وكاع يكثر، واللي ما يبغيهمش بزاف ما يديرهمش. بصح هاد الكاطو جا عنده واحد البنه شابه وكاع اللي داقه قال لها بلي جا شباب. هنايا déjà هي دايرة حبات موجدتهم، وعمروا الحبات تاعكم حتى للشنافه كيما نقولوا حنايا في العامية تاعنا. من بعد غادي تجي تلصقهم بالشوكولا في القاعدة تاعهم، لصقوهم بالشوكولا باش ما يطيروا لكمش هذيك الشوكولا اللي بقات. هنا يسقموها مليح وتضغطوا، ما تضغطوش بزاف باش ما يتكسرلكمش ديك الشوكولا، بصح تضغطوا باش تعرفوا بلي راه معمر كاع، ما تلقوش بلاصة خاوية ما فيهاش الحشو. هنايا ديك الشوكولا اللي بقات جات قاعدة دير في الصابلي وتدور عليها هذاك السيليكون تاعها باش تتشكل لها الحبة تاع الكاطو نيشان، خاطش الشوكولا هي اللي تشد لكم مليح، ما بغاتش دير طبقه كاع واحدة اخرى وتبلع بالشوكولا باش ما يجيش يقهم بزاف. ما انا ما نبغيش هذيك الطريقة تاع تبلعي بالشوكولا على الحشو، نحس الكاطو يجي يقهم. و même كي يكون الكاطو في الشتاء شتو الشوكولا كيتبان تحسبوها كلي يابسة، اي يزيد يبان لكم الكاطو شغل يابس. بعد هنايا عندها sucre diamant هاد الورقة الذهبية غادي تجيب تخلطهم مع بعض. déjà هاد الورقة الذهبية اللي من ديك اللي تتباع مقطعه ثاني زادت فتتها ودارت هاد الخليط وغادي تزوق به من فوق. من بعد مانيش عارفه اذا كمل لها وكملت بال fourrage ولا هي بغات دير بال fourrage. هنا تعمروا ال moule تاعكم من الفوق كاع بهذاك الخليط تاع sucre diamant والورقة الذهبية، وديروا ال motif تاع العيد ولا زواج مبارك ولا ختان ولا اي حاجة ولا اي مناسبة تكون عندكم، هذوك les motifs ال dorés اللي يجوا من الفوق باش يجيكم الكاطو كامل. واللي بغات تخليه غير كيما هكا ثاني يجي شباب. غير اللي يكونوا دايرينه personnalisé، زعما نبغوا نزيدو باش تبان حاجة على واش راها. هنايا عندنا هاد les moules هادو تاع عيد سعيد، قلعوا لهم قبل هذيك البلاستيك. حنا قلعنا غير فوقاني باش تقعد تبريي، تحتاني ما قلعناش باش ما يقعدش يتلاصق، من بعد نجمو نقلعوه من حبه تاع الكاطو. من بعد نديرو في les caissettes ال gâteau ثاني، كي تزيدو ديرو في الفينة و les caissettes يبان اكثر واكثر. وهذه هي النتيجة النهائية تاع الكاطو تاعنا. نتمنى يكون عجبكم، نتمنى تجربوه. اللي عندها كاش مهيبة ولا تجربه وتردي الخبر، surtout اللي يبغوا ال goût تاع الفرامبواز. نتلاقاو في فيديو جديدة مع وصفات جديدة. بسلامه.